اهلا وسهلا يا حبايبي، عاملين ايه؟ النهارده معانا مثل شعبي خفيف روحه لذيذة. المثل بيقول: يموت الزمار وايده بتلعب. الحكاية بتاعته بتقول ايه؟ كان في مثل مصري بيهز القلب. في قرية من قرى الصعيد كان في راجل مزمار مشهور بيحب المزمار، كأن نفسه فيه المزمار ده. وحتى وهو عيان وتعبان ما كانش بيسيب المزمار من ايده. وفي مرة وهو على فراش المرض الناس جم يودعوه، لقوه بيرفع ايده كأنه بيلعب على المزمار وهو بيبتسم. وكان الموت مش فارق معاه. واحد من الناس الموجودة قاله: يموت الزمار وإيده بتلعب. والمثل ده بيتقال على الشخص اللي مش ممكن يبطل طبع أو عادة متعود عليها، حتى لو كانت بتؤذيه وحتى لو وصل بيه الحال للهلاك. يمكن يكون مطبع بحاجة كويسة، ممكن يكون بحاجة سيئة زي الجدال أو العناد أو الكسل. وهنا هنفهم إن الطبع دايما بيغلب التطبع. الإنسان اللي ما بيقدرش يتحكم في عادته حتى ولو العادة دي بتضره، أحيانا العادة بتتحول لجزء من الشخصية ما بيقدرش يتخلى عنها بسهولة. ممكن تكون العادة دي حاجة كويسة جدا، ممكن تكون حاجة وحشة. المهم، كانت معاكم جدة ملك. استنوني في مثل تاني واكتبولي في التعليقات رأيكم ودوسوا لايك وفعلوا الجرس. وسلام يا حبايبي.